السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة اسفي ماروك، ونكملوا سلسلة لي زيكزيرسيس. دابا وصلنا ليكزيرسيس نيميرو 7 في لي كور دي زاسيد اميني. قبل الكاميرا دونك هاد الكور متعلق بالكروماتوغرافي échangeuse d'ions. L'énoncé هو هذا: on veut séparer le mélange acide glutamate, leucine et lysine, leucine et lysine par chromatographie échangeuse de cations. On dépose le mélange à pH 2, puis au cours de la chromatographie, on amène le pH à 7. Quels acides aminés sont liés et dans quel ordre? Justifié. Les données هما هادو عطاونا le pH ديال les différents acides aminés ديال l'acide glutamique 3,22, leucine 5,98 et lysine 9,74. وخاصنا نشوفو قالك l'ordre d'évolution ديال هاد les acides aminés. Donc le principe ديال الكروماتوغرافي échangeuse ديون ديجا شرحناه في الكور. غتلقاو الفيديو ديال الكور في الديسكريبسيون باش تشوفوا اللي بغى ياخذ ان رابيل، وندخلوا حنا ديريكت في السوليوشن. دونك عندنا هنايا كيكتبوا لنا قالوا لنا كروماتوغرافي ايشونجوز دو كاتيون. هذه هي اول حاجه. دونك ايشونجوز دو كاتيون واحد الرابيل صغير. دونك كيكون عندنا الغيزين هي هذه فيكس. échangeuse de cations تيكون هي chargée négativement، كاين الغروبمون échangeable كيكون chargé positivement. وحنا عندنا لي زاسيد اميني ديالنا هما اللي كيغومبلاسيو هاد الغروبمون échangeable. باش يلصقوا هنايا خاص حتى هما يكونوا chargé positivement bien sûr. دونك نبداو على بركة الله. دونك هذا سي ان رابيل. حنا عطاونا لي بي اش اي ديال لي ديفيرون اسيد اميني، وقال لك غنبداو بي اش 2. دونك في بي اش 2 ا بي اش 2 يكونوا هاد لي زاسيد اميني كيفاش يكونوا عندنا لاسيد غلوتاميك. دونك نفس القاعده اللي خدمنا في ليكزيرسيس 5. دونك غنشوفوا البي اش اي ديالو. بي اش اي égale 3,22 supérieur à 2. Donc يكون عندنا l'acide glutamique chargé positivement. عاوتاني leucine وكذلك pH ديالو 5,98 supérieur à 2. يكون عندنا leucine chargé positivement. leucine تنقول leucine تنغلط. دونك lysine هو عاوتاني pH E 9,74 supérieur à 2. donc lysine chargé positivement. دونك لحد حنا متفاهمين. دونك ثلاثه بهم chargé positivement. دونك APH 2 لي 3 اسيد اميني غادي يلصقوا في لا كولون ديالنا. دونك هما غيلصقوا في هذا الجروبمون فيكس ديال لا كولون غيغومبلاسيو هاد الجروبمون échangeable. دونك APH 2 ديرها بالسيول الخضر. les 3 acides aminés seront retenus غيلصقوا. دونك وشنو قالوا لنا عاوتاني؟ puis au cours de la chromatographie on amène le pH à 7. دونك غنبقاو غاديين كنطلعوا في البي اش على بركة الله. احنا بدينا بي اش 2 نبقاو غاديين وتنطلعوا في البي اش. دونك اون فوا هو البي اش يبقى يطلع. دونك بي اش غنبقاو نطلعوه من 2 حتى ل 7. دونك او كور ديال او كور ديال الكروماتوغرافي اون فوا البي اش غيديباسي 3,22. دونك ملي غيولي باغ اكزومبل ديك بي اش 3,5 سوا ديزون نقولوا
pH ديال طامبون supérieur à 3,22 كما بغا يكون. دونك في هاد الحالة هادي شنو غيولي البي اش طامبون سوبيريور للبي اش اي ديال الاسيد غليتاميك. دونك اوتوماتيكمون الاسيد غليتاميك غيولي عندنا شارجي نيجاتيفمون. وي اون فوا يولي شارجي نيجاتيفمون دونك الموان ديال هذا مع هاد الموان هذا ما يمكنش موان مع موان يتلاصقوا. دونك اوتوماتيكمون اون فوا يولي هذا شارجي نيجاتيفمون غادي تتسبار وغادي شنو غيوقع ليه. هو في الاول كان غوتوني من بعد يولي غيوقع ليه اوليسيون غيتطلق وغيخرج من لاكولون. نفس الشيء عاوتاني غيبقى غادي وحنا كنطلعوا في بي اش اون فوا البي اش الميليو. دونك عندنا ما عرفتش واش كيبان. دونك بي اش ديال طامبون supérieur 5,98. دونك اوتوماتيكمون في هاد الحالة لو سين غادي يولي شارجي نيجاتيفمون. دونك لو سين غيولي شارجي نيجاتيفمون. متفقين لحد لا. دونك حتى هو نفس الشيء اون فوا يولي شارجي نيجاتيفمون نيجاتيف الموان مع الموان ما يمكنش يتلاصقوا. دونك يوقع ليه اوليسيون حتى هو. دونك اوليسيون صافي. ما هنايا اللي قايلين لنا غادي نوصلوا غير حد بي اس 7 ما غاديش نديباسيو 7. دونك بي اس 7 بي اش طامبون ايكال 7. شنو غيبقى عندنا هنايا؟ هذا خرج الاخر خرج يبقى عندنا الليزين غيكون باقي في شارجي بوزيتيفمون. دونك ندير حفاله غيبقى غوتوني. دونك هذا هو دونك قالك جوستيفي. هذه هي الجوستيفيكاسيون هي هاد الكومباريزون ما بين البي اش طامبون و البي اش ميليو. دونك quels acides aminés sont liés et dans quel ordre. Donc l'ordre d'élimination maintenant l'acide glutamique suivi de la leucine والليزين يبقى غوتوني. نخدموا نفس ليكزيرسيس ولكن نخدموه بكروماتوغرافي ايشونجوز كاتيون ايشونجوز دانيون في نفس لي كونديسيون. شوفوا دابا نفس ليكزيرسيس ودابا غنبدلوا الكولون. دونك سوا هنايا كانت عندنا با كروماتوغرافي ايشونجوز كاتيون غنردوها انيون ونخليو نفس لي كونديسيون. دونك في نفس لي كونديسيون شنو غيوقع؟ عندنا ايشونجوز دانيون وغنديرو عاوتاني رابيل صغير للايشونجوز دانيون. كيكون عندنا الغيزين لاصق فيها الغروبمون فيكس كيكون ايشونجوز دانيون كيكون هو شارجي بوزيتيفمون والغروبمون ايشونجابل كيكون شارجي نيجاتيفمون. ولي زاسيد اميني دوف اتر شارجي نيجاتيفمون باش يقدروا يرومبلاسيو هاد الغروبمون ايشونجابل. هنا كتكون ليزون ايونيك يعني ساهل باش تكاسا وتلصقوا فيها لي زاسيد اميني. هذا هو الغابيل ديال ليشونجوز دانيون. مي في هاد الحاله ديالنا هادي ما غنخليو قلنا نفس لي كونديسيون بي اش 2 عندنا هاد ليطا هادي هي نفسها. دونك عندنا بي اش 2 عندنا l'acide glutamique chargé positivement نفس هادشي. دونك عندنا اللوسين تا هو شارجي بوزيتيفمون اللوسين بلس والليزين وكذلك شارجي بوزيتيفمون. شنو وقع ليهم في
في الحالة إلا كانت عندنا الكولون إيشانجوز دانيون، شنو يوقع لهم؟ هما شارجي بوزيتيفمون، حنا عندنا هي ليشانجوز دانيون هكا كتكون. دونك كيكون الغروبمون إيشانجابل نيجاتيفمون، وهاد الغروبمون فيكس كيكون شارجي بوزيتيفمون. ولي زاسيد اميني باش يقدروا يلصقوا في الكولون، باش يقدروا يتغوتوناو، خاص يكونوا اوبليغاتوارمون شارجي نيجاتيفمون، الوغ كو في هاد الحالة عندنا هما شارجي بوزيتيفمون حيت البي اش 2. دونك من الاول دونك ne seront pas retenus non retenus. نفس الشيء non retenu entre parenthèses elle sera liée. خلينا نفس لي نونسي نفس لي دوني، بدلنا غير لا كولون. شنو غيوقع؟ حتى واحد ما غادي يتغوتونا حتى حاجه، يعني اون فوا يكون بي اش 2 حتى حاجه ما غتلصق، كلهم غيهبطوا. في ليكزيرسيس الجاي ان شاء الله غنخليو نفس ليكزيرسيس، مي غادي نخليو نفس لي دوني نبدلو البي اش، ونعاودو نخدمو نفس ليكزيرسيس. علاش؟ بغيتكم بهاد ليكزيرسيس بغيتكم تفهموني، يعني نديرو كاع لي كاب بوسيبل باش تضبطوا مزيان لي شونجوز د كاتيون. حبيت نخلي نفس لي دوني باش يبان لكم البلان والفروقات الصغيره ما بين لي شونجوز د كاتيون ولي شونجوز دانيون. ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.